Salam tout le monde, j'espère que vous allez bien. معكم أسماء الدالوسي, artiste peintre spécialiste en dessin sur verre. في هاد لا فيديو راح نمد لكم دي تكنيك دو dessin sur verre اللي يعاونوكم باش ترسموا لي ديتاي sur verre. كاين certains pinceaux اللي ما تقدروش ترسموا به لي ديتاي رقاق وصغار. انا راح نعطي لكم دي تكنيك اللي يساعدوكم باش ترسموا هاد لي ديتاي ويخرج لكم الرسم لو ديسان كيما حبيتوه. راح نعطيكم لي تكنيك ايتاب باغ ايتاب، دونك تبعوا لا فيديو حتى الاخر. الي ليتس جو. Pour dessiner la galaxie, أنا استعملت la peinture Vitreya 160 la blanche واستعملت la turquoise واستعملت des cure-dents ومن بعد نقول لكم واش درت بهم. استعملت le cerne doré et le pinceau باش ندير السحاب تاع لا غالاكسي. استعملت تاني ديكالك بلون وطاس نوار. لا بروميير دي شوز تمسحوا الطاس بالالكول، تمسحوها مليح وتنشفوها باش ما يلصقش فيه الغبره وباش لا بانتور تحكم كي ترسموا عليها. حكمت لا بانتور توركواز تاع فيتريا 160، درت قطيره وتاني لا بانتور بلانش. حكمت لو بانسو تاعي اللي خيرته خشين شويه وبديت نرسم شغل سحاب على الطاس. بديت بلو بلو ومن بعد جي ديغرادي بلو بلون، بعد يعطيكم لي في هدايا اللي راكم تشوفوه sur la vidéo. Au début j'ai essayé la technique تاع l'éponge، تحكموا une éponge ديروها في لا بانتور وديروها في الموف. بصح ما عجبنيش لي في، ما خرجليش بغيه، خرج لي حرش الشغل. دونك j'ai effacé, j'ai refait bleu pinceau، طلع لي le résultat plus clair ou plus beau par rapport à l'effet تاع l'éponge. So is it wrong to dance this line? If your heart was full of love, could you give it up? 'Cause what about angels? They will come, they will go. We know full well there's just time. كملت بهذه الطريقه على كامل لو موك So is it wrong to حتى اليد تاع لو موك رسمت بها. if your heart was full of لو ريزولتا بهاد لا تكنيك خرج بارفي كيما حبيت وكيما كنت نيماجيني فيه، ليس اي بريون. it up? ابغي خليته ينشف ابي بخي نص سويعه هكذاك باش كملت رسمت ليطاب الدوزيام. كي نشف رحت حكمت بغوصادون، They will come, they will go. فرغت فوقها شويه بانتور بيضاء. انا جو كونساي با ديرو هكذا، ومن بعد هذيك شربت لي وما قدرتش نرشها حتى عاود درت، ومن بعد رشيت باش يطلعوا النجوم بيضاء باش يتبان شغل غالاكسي، من فغي غالاكسي. Don't give رشيت لا بانتور بلانش على كامل داير ساير لو موك، زدت خليته ينشف pour une deuxième fois. how
انا بيرسونيلمون شاك ايطاب نخليه ينشف، دوك كل واحد وسا تكنيك. انايا نخليه شاك ايطاب نخليه ينشف باش اون كان نغلط ولا كش ما ندير نيرور ولا كي نفاسي ما يتفاساش الديسان الاولاني. دونك جو كونساي اشاك فوا تخليوه ينشف. مور ما نشف زدت درت نجوم شويه كبار لو سيرن غولياف بلون. Après, j'ai pris le cerne doré, j'ai dessiné Halal, j'ai dessiné 2 planètes على حساب la demande تاع la cliente تاعي. رسمت les étoiles داير ساير من هاد لا فاس برك، خليتهم ينشفوا باش ابخي كي نحكم الطاس من اللور ما يروحليش ديسان ما يتوسخش، باش نكمل نرسم من لوطخ فاس. دوك وصلنا لا تكنيك دو ديكالك يساعدكم باش ترسموا ديتاي. دونك تكتبوا اوليو ترسموا بيديكم باسكو انا معرفه نرسم بيدي، دونك اوليو ترسموا بيديكم ولا تحبوا تكتبوا كاش حاجه تخرج بيان فيني، دونك تحكموا ديكالك. انا كوم ستاموغ نوار شريت ديكالك بلون، شوفوا كيفاش يخرج بلون من تحت سور ان فون نوار. بان كريون كتبت فوق هذيك الكتيبه كامل، بعد الا فا عاود فوقها بلا بانتور. خيرت لا كولور فيتراي جولد واستعملت لو كوردون، لا تكنيك دو كوردون باش نكتب فوق الكتيبه هذيك. وعلاش الكوردون يعاونكم باش ترسموا لي ديتاي والكتيبه تخرج بيان فيني، دونك تخرج ايدونتيك اللي راهي سور لا فوتو كوبي. Don't give me up. Don't give. دوك شوفوا لو ريزولتا خرج يهبل. ابري زدت رسمت لي زيتوال بلو سيرن دوري وخليته ينشف. دونك لو ديسان هنا كملت كلش، ما عندي مازال نرسم. خليته ينشف 24 اور ومن بعد طيبته في الفور. بيان سور الفور ديروه 160 دوغري، تخليوه entre 30 et 40 minutes. اوبا اي فوالا لو ريزولتا. ان شاء الله يكون عجبكم. ان تو لي كا مولاتو ماتت بالفرحه وعجبها بزاف. نخليكم في امان الله الى فيديو اخر كالعاده. مع السلامه.